ولدك ويبكي ما تسمعيش. مانيش قادرة على بالك، راني عيانه. زيدي غسلي الحوايج، حطي، امسحي، فرشي، يا نعمر منه. ما قلتلكش الزوجية حنونتي، نوض يعني نهضر معاك قبل ما تنوض جداك وتسمع هاد الرغا. كريمة كريمة تعيشي يا اختي، روحي سكتي مهدي. ايه هودي هودي، تحوسي عليها غير باش تسكيفي يا نوضي سكتي ولدك، جبتيه تحملي مسؤوليته، واش انتي حماره وحابة تخرجيها حماره كيف؟ نادرة شوية جدك هكذا. نادرة بشوية زدتي. واش علاه راكي تعيطي علاه؟ انت عايفه انت. اسمعي، روحي سكتي مهدي راه يبكي، ديري sucette، biberon، كش عفسه، parce que vrai عياني على بالك. من هكذا انت تولدي وانا نربيه. وشنو؟ كيما سمعتي. هيا خلاص. كي ترجلي معانا. واش انت راك ترجلي واش معانا؟ خدمتك غير ال maquillage و les lentilles و les vernis. روحي سكتي طفل، خاصك نديفورمي لك وجهك على بالك. راكي تسمعي؟ اضربوا بالك. راكي تشوفي؟ نوضي امشي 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 سكتيه برك. الزريعه المسوسه اللي تلمت على راك تهضر انت. شوف قدور نوقف نعفسك. يا ربي. يما. واش كاين؟ مهدي درت فيه حاله الحمى. انا ندب. هات شوفي هنا، هات شوف. ايه واخذي واخذي. قلت لك يما. واش قلتي لي؟ قلت لك بالحمى، قلت لك. قلتي لي بالحق، قلتي لي مريض، ما قلتيليش مشوي. الطفل ولاهب، انت ما تعرفيش حماره. عيطي لك البغل تاعك يجي يديه للسبيطار. بسم الله بسم الله بسم الله. ايه واخذي عليها يبكي. الو. نحيلو نحيلو. الو. هاي. اسمع وراك وراك. كيفاش؟ راك تقنبر بيا ولا تقنبر بروحك؟ اسمع واقيلا كان بك انا بوري يطلع بالجرن يا اخي. واش قال لك؟ اروح دوك اطفلهم بالحمى. واش راه يقول لك؟ شتي يما شتي. واش؟ قال لي غير هنا قدام الدار عشان كي تاكلي في روحك. انت اللي خربطيه. شوفي قول له قالت لك يما تجي درك. قالت لك يما تجي دوك. صح. اسمع كريمة بنت، روحي معها عند امك باش ما تجيبيلي شوية ما زهر. احمي عليا انت درك، احمي. تعرفي غير ديري احمي، نجيب له حاجة نديرها له على راسه. بعد كاش كاع الزهر، انا ما عندي الزهر وانت ما عندك الزهر، عندي السعد كاع. اسمع ايه خذ رايي، هادي الحمى حاجة خفيفة هكا باش تولي les hommes، تولي دار غاز ماشي. يعني برك محاضرة انك تخطبي خطبتي من بكري، هاك عرفتي تخيري وقريتي، خرجتي لي ما شفتيهاش. يا يما يما على ذاك النهار. بسم الله يا ربي يا ربي. دي ونسيت ونفكر لك الطرشي تاعك والطماطيش. تاعي راح ناكلو وحدي. شبيك تاكلي في روحك واسمك شبيك؟ وراك تعقلي واقيل صبعتي تعيطي لي شبيك؟ رابح كان الولد تبر تعيط لك، هذا ما كان مهدي عنده شوية حمى برك. شوية حمى؟ كاينه عبسة وحده ديريها له، يا تعيطي l'ambulance يتغطسيه في الماء بالك يخرج عوام كيما باباه. يعطيك الصحة طبيب سقلي، ما شفتنيش واقيلا شي انت جات طول الهيه وانت عقلتي خلاها شوية حمى برك، طفل راح يلهب. بصح واش راح نقول لك، نهار كان انت مطلي برا اطلع في ولدك. اسمع هاد الهضرة هادي اللي تهضرها على وليدي نحيها من راسك، انا وليدي ما لقيتوش في طنبوله. واش واقيلا نسيتيها؟ déjà انا ثاني normalement مانيش في هاد البلاصة معاكم في البرارك نتميزر، ما تقعديش بينا. صح سامحنا ولدي سامحنا والله ما بقينا نعاودو، نسينا نهار جبناك بال cortège، جبناك من سيدي يايا، اي عدينا عليك فوق واد الحراج. انا سيدي يايا ديك ضربت فيها كي كان في عمري 17 سنة. سامحني سامحني، نقول لك حاجة، روح جيب دواء للطفل، هاني نعرفك ونعرف خرايبك. ربنا كما خلقتنا، الصور ده ما كاش، شوفي معايا حاجة ولا حاجة جداكم زلط وتفرعين. يما اش علاش درتي هكا الرابح وحشمتيه وبهدلتيه؟ عباك بلي طاح مني النص. انا طاح مني كلش، اثرتي فيا انت عندك الحق، والله ما نديرلوش هكا نسيبي العزيز. حماره بصح ما فهمتش شكون يرباك، انا مستحيل. يما بصح رابح خمامو عنده الحق. شكون هذا اللي عنده الحق؟ مولا بيتي. قولي مولا براكتي وانا بيت لي عندك. كي قال لي قولي لما كي تشري الدواء المهدي راهي راقده على شكاره كبيرة. ياو اي خلاص كي تجي قوليها لها انت، مش كتشوفيها تسكتي. كي تجي نقولها لها فرجك فيها باين. هاي جاي. صباح الخير. ها جات البابونه. بشوية بنتي بشوية. ها تنفختي من الرقاد. وماشي رقادي نفخ. انا واش؟ الدواء تاع الطبيب اللي قهري هو اللي نفخ، والكلمة تاع هنا ما عجبتنيش. ايه يما قداه نسنا وانت تقولي في هاد الهضرة. نظيره، ها نظيره، جيبي لي قهوة بنتي، جيبي لي. ساعة بنتي ساعة. ماني. مهدي راهو مريض. ماله؟ راهو بالحمى، البارح ليل كامل ما رقدش يا ماني يا العزيزة. ومول الدار وين راه؟ كي العادة راه كي المدريه شاد الحيط، لا خدمة لا قدمه. علاش لقى خدمة ما حبش يخدم ولا وشنو؟ اسكتي يا اسكتي. لا بنتي الخدمة كاينه، اليدين مقطوعين. مسكين ما عنده ني زهر ني هو ني انايا، في زوج رانا هكاك. لياتك تزوجوا بيد العاملة، مثل خدامه ماشي كيما انتي طويل بلا فايده وال moustache ما يجيبش حتى المصروف. انا نظيره، نظيره، القهوة وين راهي يا بنتي؟ ها لك القهوة. ها اديني بلاصتي بنتي، اديني. لين قبل الحيط. قبل الحيط قولوا مقابله البحر. هذا وين تجي؟ رحتي تجيبي زهر وليتي تلعبي. اتي هنايا واحد الطيار المقصب، اطلعي تشوفي لهيه. هاكي انتي احكمي عليا، شوفي هذا المزهر بربي به الطفل، نحي له قشو. هيا نوضي وقت نحي له الحمى، رفعي ولدك خليه يرقد. نشرت عليا الحوايج هنا وخلتني كريمة. ها كريمة هزي عليا هذا، ادي لها النظيره قولها تقشر لي الفلفل. ارجعي يا زيدوا على العبد يا رب. فريدة. ها فريدة. ها هزوري لي يا فريدة، انا نهضر معاك. الجزائر واش بيها؟ البوله ها تلعب اليوم. ياه ما على بالكيش؟ ما على باليش. الناس راهي زاهيه والعلامات حي عليا. عليها ولدك ما بانش، يا كنت تخسر الجزائر اليوم نباتوا بلا عشاء. تفضل تفضل، شوف شوف. السلام عليكم. السلام. اي ايه رايح استنى. مرحبا مرحبا، شكون هذا؟ ضيف، هذا ضيف جبته معي. ايه يا منين؟ دوك نقول لك منين. هيلا هوبا هيلا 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 هوبا هيلا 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 هيلا، على دلعونا على دلعونا، اهلا وسهلا باللي زارونا. هبا خلاص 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 بوعلام. واش بيك ابو علام؟ هاني باش نقدم لك الضيف. واش قدم لي الضيف؟ ها قريب ريبت البراوي. ما تخافيش. مرحبا مرحبا. جوز جوز، هاك في دارك في دارك، روح روح في دارك، ماكش قادر معاك. ليه اروح انت؟ هذا ضيف تاع سمان ولا تنهار ولا تشهر؟ يا ودي واش بك يا اخي، سوري راهي لهنا مسكرهم في حرب. واش بك؟ تسمى كاع طول هنا؟ هاي يقعد هنا حتى كي تفرع عندهم ومن بعد هو على ضيقك. وين نديرو هذا؟ يا ودي تذكر لا جات ولا ربعه يتكمل شي الويل، واش حد بالبلاصه؟ بلاكار مليان، نقول لك قلت لك الحل. فاكسي امك الوهرن ونخليوه هو عندك. اي ماذا بيا نفاكسي الوهرن، ومن بعد كيفاش ايه مرحبا يا هلا، مرحبا مرحبا مرحبا. ريح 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 ريح، ما تكسرش راسك. قاعدة عربية، قاعدة عربية متعلم سوريا. كيفاه؟ قاعدة عربية متعلم سوريا. ايه شوف قال لك قاعدة عربية كيما عندهم في سوريا. احنا ما عندناش الطابلة ولدي، الله حنينة. صح قاعدة تترى براحة. باش يشرب ولدي قهوة جي، قول لي نجيب. ولا تعزبي حالك ما في داعي. ايه تعزبي حالك، تعزب حالها ان شاء الله. اشرب، احنا اللي يدخل لازم يشرب، واللي يدخل لازم ياكل، واللي يدخل لازم يرقد. شكرا. تعذبي روحك، قهوة طيبة من الصباح بيك ونحب ليك. يا حي يا حي. نظيرة درتي شوية بغرير ولا؟ كاين البراج. يا ها نظيرة. نظيرة. هذه بنتي. واش روحي جيبي قهيوه للضيف والكعبة تاع البراج هذوك المخبيين. خلاص روحي مسلسل. نظيرة. احنا الحرمة عندنا هنا. مرحبا مرحبا مرحبا. مرحبا. يا ناس ملاحة. الله يسلمك الله يسلمك، شكرا. سبحان الله. وحمد هضر لي عليهم شحال عندها انا سوريا ويحكي لي عليها. ونحمد احمد البزناسي صاحبي واش نقول. ايه اللي جاب لي الصابون الاخضر. ايه هذاك الصابون من سوريا. ياه اه والله عليها مليح. إيه. عندكم واحد الصابون شغل صابون الطرف تاعنا ما تعرفوش انا يجيب بيض هذاك. انتم عندكم خضر تاعكم. ايه صابون الغار هذا شغل حلب هذا. ضربه للوجه. صابون غار شغل حلب. صابون غار شغل حلب طويلة. شو احنا صابون الطرف هما شغل غار شغل حلب. صعب مليح الوجه. مليح ضربه. نستعملوا كثير عندنا بسوريا. مليح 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 مليح. هو سوريا الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا بك مرحبا بك. حمد وراني كلش. كان عندي صاحبي يخدم الكابا انا. كابا كابا ولا ما فهمكش. كابي كما كان كابي زي يقولوا لها. عندي صاحبي كي يروح لسوريا يشري من ثم الحوايج ويجيب بيهم هنا في الجزائر. ايه تاجر شنطه. ها تاجر شنطه. الشنطة هما الشنطة تبعت ولا شنطه تاجر شنطه. يشتري من بلد ويبيع بلد ثاني. نعم نعم نعم. وحكى لي على الجامع، عندهم واحد الجامع في سوريا يا بابا. كان ربي يطول العمر ان شاء الله نصلوا فيها انا وياك. ان شاء الله يا رب ان شاء الله. كي وراولي مصور فيها لداخل وقديم على بالك، قديم قديم. معروف الجامع هذا، معروف في التاريخ، ذكرينه في التاريخ كلش الجامع هذا. كفاية تقولوا جامع ميمونة وقيلا ميمونة كتشاوه. وين كتشاوه؟ كتشاوه تاع الجزائر. واش بيك راكي مخبوطه ولا؟ دخلي كتشاوه مع ميمونة تاع سوريا. الجامع الاموي هذا اللي مذكور، هذا اللي الجامع الاموي. الجامع الاموي هذا. قلت انا واش قلت؟ ميمونة. يا حالي لا في مخي راه الجامع الاموي. لا عند ربنا في مخي الجامع الاموي. صح صح. سادس ما ديرش على شواربي. لا شواربي ما ديرش على شواربي. مرحبا مرحبا. بسم الله بسم الله. والسوق عندهم واحد السوق ثم يا بابا في اللي ثماك مع الضوء كلش نقول لك، والحوانت محلولين صعب. هذو قماشات، هذا فضة، هذا ذهب، يبيعوا كلش سبحان الله العظيم. والتوابل صوالح تاع الماكلة كيما نقولوا تاع الدار. يا ودي تحيري واش بيك تحيري تحيري تحيري. احكي لي احمد يا حسرة. سوريا يا حسرة. السوق هذا معروف قال قدام الجامع تاع الاموي قلت لي عليه، يقول له محمديه، سوق محمديه كبير كبير راحت كبير كبير راحت كاع. هذا سوق الحمديه، هذا سوق الحمديه، حمديه جامع الاموي. سوق الحمديه قدام جامع الاموي. حمديه قلت انا محمديه. انا غير خربطتني الحمديه. لا واحد يعرف يثقلي والله العظيم. مرحبا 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 مرحبا. على بالك على بالك. صح صح صح. اربحي اربحي، هزي هذوك وجيبي البراش. سكر ومحلي وصيتيني كريدي. وكاش ما درت؟ كون بيبي انا درت غير قرينه تاع فلفل قدنا شويتها ماذا وين. واش بيبي ما بيبي ما عنديش دور ما صحاش انا باش كي قلت لك. هاي نوب ربي نوب ربي. ها سبحانه. عزبتي حالك عزبتي حالك. شكرا شكرا لك، لا تعزبي حالك. شكرا شكرا قال لك شكرا. شكرا بصح كالموس كالموس. شكرا الدار. شكرا. صبلو قهوة يشرب. دوك صبلو راني نهضر معاه. اشرب يا ولدي اشرب اشرب اشرب. قول لي يا ولدي انت امك وباباك معاك هنا ولا لهيه؟ والله لساتهم بسوريا. يا سيدي اجيب يماك وباباك ومرحبا بك تعيش معنا ان شاء الله. انا هذه البراكه هذه هاي تاعي، وهذه انا ثاني تاعي اعطيها لبنتي، وكاين بركة تاع وليدي راه المهم جيبهم ان شاء الله. جيبهم يعيشوا معنا. واش كاين يا ولدي الدنيا ثانية هذه. الله يسلمكم والله خجلتوني والله خجلتوني. شكرا كثير لكم، احسن ناس والله. وهذه اللي راك تشوف فيها هذه من قلبها. تشرفنا تشرفنا. هاي مرتي شرقية انا شوية. ما شاء الله. العب اسي. الله يخليك يا. العب. ويما من الوارد من الغرب. ما شاء الله. بابا قبيلي ذرقاس. العب تشرفنا تشرفنا. وعندي راجل بنتي من الصحراء. ما شاء الله ما شاء الله. تسمى انا راهي salade de fruits تاع بني ادم. ما شاء الله مجمع سياحي عاملين. مجمع سياحي مجمع سياحي. مرحبا مرحبا. احنا في البرارك احنا عندنا 48 ولاية، وهاي زادتنا دولة الله يبارك. ما عندناش الحكيمة تاعكم هذيك تاع. امك تعيط. اما خليني نسمع في هضره تاع راسي. شكون راه هنا؟ ضيف ما ضيف. ساحة ابو ها الله خرجني. هاني جاي هاني جاي يماه. دوك نوري لك يماه. بولا هذا وين دخلت؟ هذا وين دخلت؟ ايه هايك تعرفي يماه. هذه امه حاجة كبيرة. هذا وين كانت هنا ودخلتها ناظره كي سمعتك على بالي لك ما فاهموها شيء. استنى استنى استنى. هاي هاي ما شاء الله ما شاء الله. عمري. هذه يما. الله يخلي لك اياها ويطول لك في عمرها يا رب. شو الفاتحة؟ ما شاء الله تشبهوا بعض. بوعلام. مرحبا بك. بوعلام. وهذا شكون؟ هذا اللي كنت نقول لك عليه، هذا هو الضيف. شوف شوف. مرحبا مرحبا مرحبا. مرحبا فيك. مرحبا بك ولدي. والله لا جيب بوس ايدك. دارتنا بركة. جايب بوس يدك امه. هاي يا سيدي، عمري ما درتها انا يا سيدي. شو الظرافه؟ شوف يا ظرافه. كيفك تيتا؟ صحيح ولدي. قال لك كيفك. محسوب لك مليحة، ماشي ما كاينه كيفك امه. ما كاش كيف امه والو. امه يا صحيح صحيح. هاي غلطت قريب قلت لك مرحبا كيف انت. شفت امه؟ ما شاء الله. كل يوم بدي بوسك صبح وعشية. ان شاء الله ولدي ان شاء الله. انت راك بست لي يمه. نهار اللي تعرض يمك ان شاء الله انا ثاني كنبوس الهيبة. شكرا. هكذا باش نولوا كاش. شكرا يا حقا بوعلام. ايه يا غير الجزائر اليوم الماتش تنديرو. تربح ان شاء الله يا ربي. تربح يما تربح. وبن طالب وسوداني يلعب. بن طالب يلعب، سوداني، سليماني كاع يدخلوا ما. ان شاء الله. وحليل وزيد. حليل وزيد شبيه يلعب يما. حليل وزيد entraîneur هو اللي يدربهم. يوجدهم يبريباريهم. باش نعرف لا ندعي له ربي ولا لا. ادعي ادعي يما ادعي. ان شاء الله يا ربي. ربعه ان شاء الله ربعه. داخلين. تحب كرة القدم. ها المباراة. فاتشا. تموت على ميسي. ما شاء الله ما شاء الله. والله مرحبا مرحبا مرحبا. حاجة الريح ما يقيسكش انا. اشرب قهوتك، اشرب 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 اشرب. كب لي شوية قهوة. ها نكب لما ما نكبش لما. ها نكب لك يا اما. بس هي القهوة ما بدي. بوز لك يدك ثاني وشك يا حاج. بوعلام هذا وين عطتها نظيره؟ تحب تشرب قهوة خليها بلا سكر، عندها السكر مسكينه. انت عارفتني انا انسانه كبيرة ومراة كبيرة نبغي قهوة كل دقيقة. انا نجيب ستيرة تاع قهوة اليما، ما كان حتى واحد يسلها. تجيبوا على ولدي. تشرب امها. شوية قهوة نتحاسدوا عليها. والله يا سيدي. بس بتعرف شغله؟ القهوة اللي عندنا مو مثل اللي عندكم. كيفاش؟ القهوة اللي عندنا بيحطوا لها الهيل. الهيل ايه بدون هيل صح، هما يديروا واحد الهيل هذيك يخضر يديروا في القهوة. قهوتنا شامة وهيل تسكب على فين نعرفها اغنية. اشرب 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 اشرب. اما واش ولدي انا نشوف في عويناتك راه هاني مقلقة. ما تخافيش ان شاء الله يا ربي. بوعلام نيجيريا وتحيا الجزائر. نيجيريا وتحيا الجزائر. نيجيريا وتحيا الجزائر. درتي هكذا كيما تاع سوريا. مرحبا مرحبا. بتعرفوا يا جماعة، والله أنا بدي أشكركم كثير كثير. عايشوا. أنا اليوم اللي إجيت لهون للجزائر كنت خايف من الغربة. في مثل عنا بسوريا بيقولوا الغربة كربة. الغربة كربة صح. الواحد لما يكون بعيد عن أهله وناسه، عن أحبابه، والوجع الأكبر هو سوريا. شفتوها كيفاش صارت، يوم ورا يوم واحد بيموت، واحد بيروح، دمار. سوريا اللي بنعرفها تبدلت كلياتها عمو. بس إن شاء الله مثل ما أنت قلت ودعيت إنه ترجع سوريا مثل ما كانت وأحسن. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله يا رب. قهوتنا شامة وهيل تسكب على الفنجان والخيل عايز الليل. يا مالي شامي يلا يا مالي طال المطايا حلوة تعالي. يا مالي يا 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 لا لا الله يا لا لا الله. انت رب العمة راح يبس. واش بيها؟ اجري لي اجري. واش بيها؟ شوف يا شوف هذه قلت ديري له المزهر. وراسك فرح راسك. يا ربي يا بسم الله. فرح هذوك الاطفال. بوعلام روح جيب لي الدواء. انا نروح نجيب الدواء. انا نروح نجيب الدواء. ولا انا كيف انا هذا راجل يا اخي، هي هو اللي مزوج بها. ولا بنتك معليش. واش هو يدير يا ربي، واش هو يدير؟ روح جيب الدواء. انا ما عنديش تفهموش معناتها ما عنديش. منين نجيب دراهم انا يا ربي؟ منين؟ روح وجيب روح. هو برا وانا اللي دخلت هذا. هيا روح افهم انت، روح افهم انت. يا بسم الله بسم الله. صح انا فهمت، انا فهمت. حبيت تخليوني في الدار. وعلى مازال كيفنا؟ روح جيب الدواء. لا لا انا دوك راني فهمت. رجل على ماشي لاش. واش راح دير لولد ولدك؟ شوف وكان يموت قسما بالله العلي العظيم غير درسته انا نقولها لك. فهمتي؟ فهمتي؟ درتينا قلنا لك اختك. اروح اروح واسمك واسمك. قصي نجيب الدواء انايا. انا رايح نجيب الدواء ويرومبورسيني. انا نقول لك روح نطلب، انا روح نطلب. انا نقول لك روح خوتي روح روح. اصبري عين الفواره تحلت لهنا، احنا غير في البكا. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله.